هنا حتى هو ما فيه والو. صل على محمد. امشي، امشيو، امشي عندهم ما يختفاو. جميل، الحمد لله فاش كتدخل ما كنغوتش. حانت لحظتك عطوة. Hey yo, bro. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم, bro. زعما راه جبت الفانوس، فهمتي كيفاش؟ ماشي فانوس هذا الدراري، تلقاوكم فانوس. هذا راه واحد اللعيبه الا يكون عرف عاوتاني هذيك تاع الناموس، عرفتيها؟ Okay. اللي كتضرب فيها الناموس، هي راه فيها ضو ازرق. صافي درت رديتها انا فانوس، زعما راه رمضان، رمضان كريم الدراري. المره الثانيه عاوتاني غادي نحطوها اللور باش تبان décoration زعما. مشي الدراري، هانيه بخير en forme، العائله ديالكم كلشي مزيان في هذا رمضان هذا. دابا الدراري اليوم جينا لكم في الحلقه الثانيه ديال ابليس. صراحه في الحلقه الاولى دوزنا فيها شلا حوايج اللي هما زوينين بطبيعه الحال. اليوم جينا لكم الثاني والجزء الثاني، ما ادراك ما الجزء الثاني، اللي ما صراحه ما عمرني تفرجت فيها وما عمرني لعبتها، اول مره غنلعبها. الجزء الثاني ما عرفتش الاشياء اللي فيه وما عرفتش اي حاجه عليها، باش ما تقولوش راه déjà مقصره ولا شي لعبه بحال هكا، راه ما مقصرهاش. الجزء الثاني اول مره نقصرو. المهم الدراري ندخلوا ال game ديالنا ونكتشفوا كي دايره، ان شاء الله تعجبني وتعجبكم. لا اول مره تشوفني معاك برامو، خلي معاك subscribe او like وشي commentaire او partager الفيديو مع عشرين صحاب الفيسبوك، صحاب واتساب. لا مالك يا صاحبي، فمك عوج. صحاب يوتيوب، صحاب فيسبوك، صحاب انستغرام، اي plateforme تحت هذا الفيديو هذا خلي معاك فيه subscribe. Let's go، ندخلوا ال game ديالنا. كنت ساكت كنخدم في الصمت، ابرامو كيخدم الدماغ ماشي الهمت. نبني في المستقبل، نخطط في النقطة، كل خطوة محسوبة ما فيهاش صدفة. كل فيديو عندي فيه بصمة، ابرامو دايما كيخلي القصة. ماشي غير لعب، فني ورسالة. راب عندي حياة ماشي حالة. جيت نرجع الرعب للدار، ابرامو في المشهد كل يحتار. باسلوبي بالطريقة كبار، صوتي نار وكلامي اعصار. ماشي اي واحد يقدر ينافس ابرامو في الساحة، دايما حارس. ابداع، ذكاء ودم بارد، في الرعب انا الاصل والباقي وارد. واو، يا ربي ما تكونش كتخلع. اوه، راه مزيكا في ال départ كتخلع. The game content is sound and big effect to me. قال لك دير la casque ودير المسائل عاوتاني، دير كلشي اللي خصو يتدار باش ندخلو في الموجه ديالنا وندخلو في الداخل ديال ال game ونتعمقوا في الداخل ديال. تفلسفت بزاف اصاحبي. شوف معايا لعب، شوف. لعبة الدراري مع الخمسة، ار يا ربي السلامة وصافي. راه مجهد الصوت لواحد الدرجة لا تصدق، لا تفهم. Okay، بدات ال game ديالنا. شي فيديو هذا الجزء الثاني ديالها، ما عرفتش فين يطيح، زعما فين يحطونا. كيف كيصوني Alo. الو. Alo, neredesin? Cin çıkarma işlemini bitirdim. Eve ايه geliyorum. الراجل، داك الراجل اللي شفنا نوض في بيصوروا التصويره معاه. اللي فاتت والمراه ديالو كتصونوا على بعضياتهم، كيهضروا مع بعضياتهم. Okay، قالت لي فين، قالت لي راني في الطريق. Çok korkuyorum. هادشي كيهضر ب l'anglais. قريو وليداتكم، قريو وليداتكم. Tahmin etmeliydim. Cinler köyü basmış olmalı. Şimdi sakin ol. Nereye Işıkları Suat değil, kapat nereye ve Suat? beni bekle. Tamam ama burada da bir şey كيفاش كيصور؟ Alo. هو يطلق القران. Alo. ناري. Alo. اجي، واش هادشي في الواقع ولا game؟ في ال game. آدم فسجدوا إلا إبليس. دخلات في هاد ال game، اقسم بالله الا هرباني. عندهم واحد الدخلات هرباني بواحد الدرجه لا تصدق. الخلعه كتخرج لك من الاعماق ديالك، الخلعه اللي فيك دخل هاد ال game كتخرج لك من الاعماق ديالك. Okay الدراري، دخلنا ال game ديالنا، هي هادي كتبان لنا. مازال ما بدينا، يلاه حطينا رجلينا، يلاه حطينا رجلينا. عربي يا صاحبي. قبل ان تدخل القرية ابحث عن okay. قال لي هزت واحد الكاميرا هنايا، اقسم بالله الدراري الا شعلت فاش دخلت الطوموبيل غادي التلفازة. يا داك النهار كاميرا في الحلقة الأولى كاميرا، دابا écran. حنا لقينا ال batterie. ميمكنش ندخل داخل ديال الطوموبيل الدراري باش نشوف ياك ما فيهاش شي حاجة أخرى خصني نهزها. المهم هنا ما فيه والو، داكشي اللي لقينا راه هز. خويا راه ما بداش بالخليل. المهم الدراري هزيت الكاميرا يلاه بانت ليا، هي لقيتها في ال coffre. هي غنقصدو دابا هاد الطريق هادي اللي قدامنا. ما كاينش هذا، ما كيجريش. كان شي حاجة موقفانا هنا، ولكن راه ما كاينش الصباح. ما تبانش لكم نتوما ال game مزيان، ما كيبان ليا والو يا صاحبي. مرحبا عزيزي القيس، بسبب انقاذ المرأة قريتنا من قبل كائنات غامضة، استغرب الجميع من القرية في مقبرة القرية تعطت. واش هاد الصوت تا هو تابعنا انا؟ علاش ما خليتيش الروبوت غير في الجزء الاول؟ الجزء الاول طلع ليا في راسي عاوتاني. اخويا راه طلعتي من هادشي في راسنا. قال لي الدراري خصنا نحلو شي الغاز في واحد المقبرة تما، نكتشفوا شي لعيبات اللي ما عرفتش الصراحة، نمشيو حتى انا وياكم باش نكتشفوهم، وخصنا نحلو شي الغاز على السحر وداكشي. المهم هادشي كامل القصة ديالك كدور على السحر عاوتاني. هيا خذ القرطاس. هيا بارك اصاحبي من هاد الاصوات والو. كرهت الدراري نزيد لكم. قال لي الدراري خصني نحل واحد اللغز ديال واحد الدراري، شي حاجة تسبونات حدايا. سكت اصاحبي خلعتينا. قال لك الدراري خصني نلقى واحد الصندوق ونحلو، نلقى 5 د الحروف ونكتبهم في داك الصندوق باش نحلو. ما طرا والو، لا ما كيبان ليا والو. جا مع هذا واش زدتي هذا في بلاصة هذا، قلت لك حيد هذاك وزدتي هذا. راه الدراري شوف ياك ما كاين شي pile. عندنا كاميرا هنا. okay عندنا كاميرا، ما عندنا لا pile لا والو الدراري. المهم هنا ما فيه والو. نشوفو الجهة الاخرى، نشوف هاد البلاصة هذيك ما فيها شي حاجة. المهم هنا حتى هو ما فيه والو. المهم هنا حتى هو ما فيه والو. حشوم عليكم اصاحبي، والله ما شفتش داكشي اللي خرج لي، اقسم بالله اقسم بالله ما غنكذب عليكم. مع حليت هاد الباب هذا وال écran ولات خضرا، اقسم بالله وبقى فيا الحال. المهم هنا ما فيه والو. علاش هذا ما كيجريش؟ اش غيطرا؟ ادخل في معلق حاطين لينا هذا، حاطين هذا باش يقول لك اش غيطرا ليك، حاطين لي هذا باش يقول لك اش غيطرا ليك. يا ربي السلامة، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. هادشي بدا كيخلع. وبعض الدروج الفوق كاع ما شفناهم، طلعوا عليهم ما شفيهم. الله يهديكم، الله يهديكم علينا، الله يهديكم. سد الباب، حل الباب، الله يرحم باك، الله يرحم باك، الله يرحم باك. البطارية ما بقاتش عندي الدراري. يا ربي لقى شي بطار. يا صاحبي هادشي اقسم بالله الا كيخلع. وما كاينش اصاحبي، البطارية ما بقى لها والو تكمل، راه فيها واحد اللي لتحت، خليه تمشيو ليه. نشوف هاد البيت اش فيه. هادي كوزينة ما فيها شي بطارية والو والو، زعما ما كاين والو. ناري البطارية غتخوى. ناري الدري ما كيبان ليا والو. واش غنبقى غادي في الظلام؟ ها هي بطارية. كود الدراري، خصني ندبر على كود، ندبر على كود. لا كود، خصنا البطاريات. هذا ما كيتحلش، هذا مسدود، حتى هو مسدود. كيفاش زعما خداماش؟ طواليت حاشاكم الدراري، والو الضوء. خاصنا ساروت، خاصنا ساروت، خاصنا ضوء، خاصنا. وإذا ما كاينش دراري خاصني شي حاجة ما عرفتهاش. أنا كاع ما دخلت ليه، بديت نشوف راسي وأنا كنتخلع أقسم بالله. ما لقاش حاجة ما نقصيو في الثلاجة. عطيونا ما نقصيو، ما عطينا لا كود لا والو. فين كاع هاد الكود هذا؟ والو الضو ما كاينش، والو الضو ما كاينش. ندوق ها هو. غنعاود نهبط الدراري لتحت، ما ربنا لقيناه. هنا فيه الضو، انا سديتو، ما سديتش هاد البابين. اصلا كاع ما حليتو. درت الباب نمشي نحطها انا جاي. المهم الدراري نبدا نقلب في هاد المجرات حتى نلقى شي حاجة وصافي. هادو ما فيهم والو، هذا ما فيه والو. ها هو ساروت اصاحبي، ها هو فين كاين. غنشوف هاد الدراري واش غيحل لينا داك الباب التحتاني. علاش هادشي لا ثقيل اصاحبي؟ كاين والو. البلاصة ديال الغسيل. دابا بغيت نعرف علاش الضو مجيش في الكاميرا. المهم راه كاين الباب تاع برا، غنخرجو دابا direct، غنخرجو في حالتنا. والله ما لقيت الدراري الحل. دخلت الاعدادات هنا، دخلت هاد ال options، زدتو في هاد القراش، خصها تشفاو فيها اللهم بلا ما نقراو. ها دابا ال game كاتب ها يا دي. ها واحد الباتريه الدراري. المهم الدراري ما دخلناش، ما اكتشفناش دابا هاد القهوة هادي، غندخلو نكتشفوها. علاش ما كانش عندنا الضو داكشي علاش ما اكتشفناهاش. OK OK OK، واحد الباتريه بعدا الدراري كاينه هنا. وكان يزيد هاد الدراري. غنشوف دابا البلاصة الاخرى، نشوفو البلايص الاخرين. المهم راه لقينا صندوق في هاد الدار هادي، غادي نشوفو داك الصندوق، غادي نشوفو داك الصندوق. ما كندير حركات لا ارادية انا الدراري، تصحابكم واش كندير هادشي بالعاني؟ الله يهديكم، راه ماشي انا اللي مقصر، هو انت اللي كتفرج. ما راه زيد الصوت اللف انا صاحبي. هذا الجامع الدراري ما اكتشفناش اش فيه، فيه ميزاريه، راه ما فيه والو. ها الجامع direct فيه والو والو، فيها فين تصلي وصافي. OK دابا فين غنمشيو؟ غنمشيو من هاد الطريق هادي الدراري نشوفو اش فيها، عاد نرجعو للجهة الاخرى صافي باش نكتشفو شوية بشوية. واحد نعس هنا الدراري، ما دير ليها والو، غادوز عادي. يا ربي السلامة ودي. وعلى موتة كي دايرة، وعلى موتة. okay دراري لقينا كود 5. اي حاجة صورها، اي حاجة صورها. 5 لقينا 5. علاش ما كيجريش هاد المرض هذا علاش؟ okay غنشوفوا هاد البيت اللي حداه شنو فيه. الدروج ما كنتش يطلعهم، تلقى شي شارف لعب شي شارف هنايا. انا ما كاين الصراحة والو. ايه على اصوات شي غادي وكيخلع. عرفتي داير هادشي بحال البلاد، عرفتي فاش كنكون غادي في البلاد بالليل اقسم بالله الا بحال هكا داير هادشي. واحد الباتريه، راه صوت تمساح هذا. اش هاد الاصوات؟ مشي غيمشيو، الا مشيت عندهم غيختفاو. جميل. بسم الله. الحمد لله فاش كتخلع ما كنغوتش. انا هذيك وقصرتها بالليل ولا دقيقة نبدا نديرها ولا كيجري. يلا طلعت مع الخلعة، يلا طلعت مع ال caractère خصو يجري. ويا رب رب ناري يا صاحبي خلعني، اقسم بالله الا خلعني. هادي راه ماشي بحال الجزء الاول، الجزء الاول راه والو بالنسبة لهادي راه والو. شوف دابا الدراري من هاد الطريقة هادي. والو هادي ما خلعتنيش هادي. علاش داكشي ماشي؟ شي واحد داز ياك. اقسم بالله الا تبورجت، اقسم بالله الا تبورجت، والله العظيم الا تبورجت. غندخل من هنا. شي واحد حيد صباطو، اسبقو هاد الدار هادي هي الاولى. هاد الاصوات ما كندخلهاش انا والو. ما okay 2 E. ال code الثاني لقيناه الكود. اجي بعدا انا تسد عليها. خرجونا الله يرحم باكم. هاد الباب ما كيتحلش الدراري، هادي اللي طاحت. وكيطلع للفوق نشوف واش فيه. فيه casque. okay 1 باش نرجعو لداك الصندوق الدراري نشوف واش فيه. شحال من باتريا لقينا دابا؟ لقينا 7 د الباتريات. انا ما فيه والو صافي. غنمشيو نخرجو بحالاتنا الدراري. بغيت نعرف هذا علاش ما كيجريش. جري راسك. عاد بلا مش الراجل، عاد بلا مش الراجل. السلام عليكم الله عاوتاني هذا نخرجوه. زيد هكا. زيد بقى. ما سالو هاد ابليس هادي تيهرب لينا. عرفتو واش تبان لكم التبوريشه ولا لا؟ راه بزاف هاد الجزء الثاني هذا، والله الا بزاف اقسم بالله راه بزاف. يعني شحال من واحد. باش نخرج ماشي بطريقة. كاينش في هاد البيت تكون في الفوق هاد الدراري، واقيلا تكون في الفوق. المهم الدراري راه لقيت المطرقة هي الفوق. ما محتاجين دابا والو، نمشيو نهرسو داك الحيط. ضرب ضرب ضرب، سربي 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 بنا نخرجو. okay دابا خرجنا الدراري، غنمشيو. نمشيو هي الاولى هاد الدار هادي، عاد اخر وحده غنمشيو لها هي هادي باش نجمعو داك الكود، حيت باين الكود غيكون في هادي وهادي ولا هادي، باش نديو لديك البلاصة اللي ليه صافي، باش نشوفو واش تسالى ال game ولا باقي مخبيه لينا شي حاجة. الدار شاعل فيها الضو، ساكن فيها شي واحد. المهم سمعني. هذا براسو قال اوف، ما حساك حنا. هاي كان عظمي هذا. نشوف الدراري اش كاين هنا. كاين والو، كاين في هاد البيت دا ما كتحركش، دا ما غتحركش، باينة فيك تا الروح. ويا علاش الاحساس ديالي ما دابا هذا تعطيه بظهرك ولا شنق عليا؟ اش هاد الشيء هذا غادي بشوية. مسدودين هادو كاملين، مسدودين هاد الدراري ما محلولينش. OK واحد محلول، والو في صندوق واحد. غنحتاجو لشي حاجة. OK غنديو نديرو به شي حاجة الدراري. غادي نحطوه فوق هنا. اش غنديرو به؟ غنديرو به بحال هكا، وغادي نمشيو نشوفو اش من الساروت ديال اش هذا اللي غادي نحلو. اش هاد اللغة كنهضر بها؟ صافي راه الخلعة ماشي وصلت فيها اللفان. غادي نشوفو اش غادي نديرو بهاد الساروت هذا، واش هاد جوج بيبان ولا شي بيبان اخرين. OK الباب الاول تحل، ما فيه حتى هو حتى شي حاجة في شي قنيته، ما فيه والو. شكون هذا حلينا واحد، حلو كاع البيبان. هاد ال logique هذا ما فيه والو. الثالث ما يكون فيه والو حتى هو. فيه code. OK نصور هاد الكود هذا، وقيلا صافي سالينا الكود الدراري. بقى باقي واحد الباتريه فوق هنا نهزوها. ما كاين والو في القناة. اش طرا؟ اش طرا الدراري؟ عرفتي هاد المطور هذا كل حاجة دير لها الصوت ديالها. وبان لكم والو؟ واحد الاخ كيتسناني ليه. اش غندير؟ نمشي؟ راه ما عندي حتى شي بلاصة منين نخرج. يا ربي مشي يا ربي. راه يقصدني غنتخلع 100%. راه اصوات. صلي على محمد. غوت الا غوت الدراري. بقى لينا اخر كود اللي غنلقاو واقيلا في ديك الدار باش نساليو هاد المعمعة عادي ونحلو داك الصندوق ونشوفو واش فيه. اخر وحده يا الدراري، اخر بلاصة اللي غنكتشفوها هي. شحال ديال الدم. قلت لكم اخر كود لقاو في هاد الدار هادي صافي. OK دابا اش غنديرو؟ صافي مبقى عندنا ما يدار. لا لا اش هذا؟ ما يبداش ديو هاد البرويطه. نمشيو الدراري نحلو داك الصندوق نشوفو واش فيه. المهم الدراري انا وصلت لداك الصندوق اللي خاصني نحل. دابا غادي نديرو ال code. OK غنرجعو دوك التصاور ونبدا نشوف. اول حرف هو A، ثاني حرف واقيلا L، ثالث حرف هو E، رابع حرف هو N، خامس حرف هو A. لقيت الدراري سوارد، اش غندير بيهم؟ لقينا شي بلاصة مسدودة. فين غادي الكوزينة؟ خلينا تا بلاصة مسدودة. الدراري واحد البلاصة كاع ما شفناها. كبار الدراري. هيا هنا يلاه بانت ليا. الا تبورشت ما عرفت علاش. شي حاجة كتمشى، كتمشى خلعاتني. كيشيروا ليا الدراري باش ندخل هاد الباب هذا. تقول اصاحبي داخل بصح، اقسم بالله. ناري على اصوات، ناري على اصوات. هذا عيا صافي غنشنق راسي. واحد الورقة شنو مكتوب فيها؟ قال لك هز هاد الراس هذا ديال هذا وغطسو في واحد الدم احمر. فين شفنا الدم احمر؟ شفناه في ديك البيت اللي لهي. المهم غنوصل لديك البلاصة وهاني معكم. وقالوا لي نسيت ما قلت لكم، قال لك الا تختي تما اللي حطيتي في ذاك الدماء هرب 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 هرب. انا وصلت الدراري لديك البلاصة فين خصني نلتخ داك الراس. اول بلاصة نظركم اش غيطرا، نلطخوه ونشوف اش غيطرا. قال لي هرب هرب، قال لي خرج من القرية بالزربه. انا الدراري وصلت الباب ديال الخروج ديال القرية صافي خرجت صافي ساليت. الحمد لله الدراري سالينا ال game بخير وعلى خير. ولكن شو شحال ريكوردينا فيها؟ 50 دقيقة الدراري تاع ال record. هادي هنا في ال record 56 دقيقة. المهم اوريتكم انا 50 دقيقة.